بزاف ديال الناس كيخافوا يجيو la Chine، ولكن الحقيقة راه حاجة اخرى. خاصك تعرف بلي la sécurité هنا في la Chine طالعه بزاف. الامن في الشوارع كبير، تخرج وقت ما بغيتي، في الصباح، في الليل، ما كاينش اللي غادي يدوي معاك. transport في la Chine ساهل، كاين المترو، كاينين الترانات. الا بغيتي تمشي من مدينة لمدينه، الترانات ولا الطيارة وسط البلاد ما غاليينش بزاف، الثمن ديالهم متوسط. حاجة اخرى، الا بغيتي تمشي للمارشيات، كاينين بزاف ديال المارشيات، بزاف ديال المدن هنا في الشينوا، مارشيات اللي كبار بزاف، فيهم الالاف ديال les produits. غادي تشوف ديما الجديد وغتشوف des produits اللي غادي يعجبوك بالثمن اللي بغيتي bien sûr وبال qualité اللي انت بغيتي. bien sûr كيكون واحد التعامل معاك ومع الناس اللي كيبيعوا تعامل اللي مزيان، mais bien sûr انت خاصك تكون راد البال من ناحية ديال التفاوض، حيت normalement الخطر الحقيقي ما كيكونش في الشارع، الخطر الحقيقي كيكون في ال business، يعني مع الناس اللي غادي تفاوض معاهم. خاصك ضروري تاكد واش ال fournisseur اللي غادي تكون كتعامل معاه واش غادي ينصب عليك او لا، واش غادي يتفاهم ولا غادي يعطيك les produits بنفس la qualité اللي دوالك عليها في الاول واللي وراك، واش هذا مصنع او لا غير سمسار. donc هادشي كامل خاصك ترد فيه البال. كيف ما قلت، الخطر الحقيقي كيقدر يكون في ال business وما كيكونش في الشوارع ولا في ال transport ولا في شي حاجه. داكشي علاش خاصك ملي تكون مازال في المغرب تكون منظم امورك، عارف مع من غادي تتعامل، عارف les fournisseurs اللي غادي تتعامل معاهم مزيان، وتكون عندك idée عليهم. Donc الا كنتي باغي تجي la Chine، بغيتي تضمن ان ما غاديش يتنصب عليك، انك غادي تاخذ des produits ب des qualités اللي مزيانين وبثمن اللي مزيان، وانك تبدا ال business ديالك سواء كان عندك budget صغير ولا متوسط ولا كبير، دير تاعنا في commentaire وحنا غادي نكونتاكتيوك ونوريوك من A تال Z، تعطينا ال produit اللي انت بغيتي، نوجدوا لك des fournisseurs اللي حنا déjà غادي نكونوا درنا عليهم واحد la recherche وسولنا عليهم ونشوفوهم واش مزيانين، باش تكون عندك السفر ديالك مرتب من الاول حتى الاخر.